Hello everybody, I hope you're good and happy. Hello everyone, I hope you're glad and fine. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام في سلسلة دروس الثانية بكالوريا، واليوم مع درس جديد وهو cause and effect linking words أو ما يسمى أدوات ربط السبب والنتيجة. واليوم سنفصل هذا الدرس بشكل مبسط جدا، وسنتحدث عن جميع أدوات الربط الخاصة بالسبب والنتيجة، وسنقسم هذا الدرس لدرسين. درس خاص بأدوات الربط الخاصة بالسبب، وآخر خاص بأدوات الربط الخاصة بالنتيجة. ولنبدأ على بركة الله. Cause and effect linking words. To express cause and effect you can use these expressions. يعني باش تعبر على الكوز اند افكت يعني ممكن تستعمل هذه العبارات، وغادي نبداو بها one by one. cause and effect linking words with punctuation. يعني هنا خصنا نتعرفوا على هذه ادوات الربط ومع الترقيم ديالها. يعني البانكتويشن امتى دير فاصله، امتى دير نقطه، اند سون واش ديرها ولا ما ديرهاش، لان هذا الامر هذا غادي يساعدك في حاله ما حطوك في الامتحان الوطني املا الفراغ. يعني راه ممكن تتبان لك غير النقطه ولا الفاصله وتعرف اش من لينكين ووردز كيناسب هذاك الفراغ. اول لينكين ووردز غادي نبداو به هو بيكوز، وبيكوز ممكن تكون الوسط وممكن تكون في الاول، غير هو دائما تابعها الكوز ماشي الافكت. يعني ديما تابعها الجمله اللي فيها السبب وليس النتيجه. مثلا كنقول مثلا انايا بقيت في الدار لان الشتا كتصب. يعني اشنو اللي خلاني انايا في الدار؟ شنو هو السبب؟ هو ان الشتا كانت كتصب. يعني راه ممكن نقول بقيت في الدار لان الشتا كانت كتصب، او ممكن نقول لان الشتا كانت كتصب بقيت في الدار. يعني راه ممكن نبدا بيكوز في الاول وممكن نخليها الوسط، غير هو اللي درتها في الاول كندير الجمله وكندير فاصله وكندير الجمله الثانيه. اما اللي درتها الوسط ما كندير لا فاصله لا والو، الجمله الاولى بيكوز، الجمله الثانيه وكندير نقطه. وبطبيعه الحال بيكوز ديما كيتبعها الكوز السبب وليس النتيجه. example I stayed at home because it was raining. بقيت في الدار لانها كانت كتصب. ولا because it was raining كاما فاصلة كاما فاصلة. I stayed at home. بقيت في الدار لأنها كانت تمطر، مكثت في المنزل. بقيت في الدار. يعني هنايا because إلا كانت الوسط راه ديما تبقى تابع هذيك it was raining مادام هي السبب في هذه الجملتين. إذا إلا كانت في الوسط راه ما كتكونش كاما، ما كتكونش فاصله، والا كانت في الاول راه غتبع نيت it was raining ونديرو كاما فاصله عاش الجمله اخرى. وكان هنا بالسنتنس يعني السابجكت والفيرب ضروري يكون في الجمله السابجكت والفيرب عاش تتم واش اوبجكت ولا كومبليمنت اند سو اون. هذا فيما يخص بيكوز، ولكن ما كاينش غير بيكوز فالكوز لينكين ووردز. ندوزو البيكوز اوف. بيكوز اوف not because of. because of plus noun يعني وغادي يكون هو السبب كاما وغادي نديرو سنتنس. وقلت لكم كنعني بسنتنس سابجكت والفيرب. يعني ضروري يكون سابجكت اي يو هي شي ات يو داي او الفيرب. هنايا ملي غنكندوي على بيكوز اوف ضروري يتبعها نون ماشي جمله كامله، غير نون يعني ما تكونش الريحه ديال الفيرب. سو نايس. مثلا نمشيو لنفس الاكزامبل اللي دوينا عليه هو هذيك I stayed at home because it was raining، ولكن دابا غنديرو because of. هنا غادي نقولو because of the rain. because of the rain I stayed at home. because of the rain فاصلة كاما I stayed at home. شنو ما درناش because of it was raining، فقط جبنا النون ديال هذا الفيرب اللي هو الرين اللي هو the rain وحطيناه. يعني الريحه ديال الفيرب ما خصهاش تكون من يكون because of. وكذلك بالنسبه للامر due to و owing to يعني نفس الامر، سواء كانوا في الاول سواء كانوا الوسط، غير هو لا كانوا في الاول يعني كيتحط النون فاصله عاش الجمله، الا كانوا الوسط راه ما كتكونش فاصله يعني كتكون الجمله due to ولا because of ولا owing to وكيتبعهم النون يعني ما كايناش الريحه ديال الفيرب كيف قلت وكنديروا نقطه. مثلا بالنسبه لديو تو عندنا سنتنس ديو تو بلاس نون، هنا ما كايناش فاصله. اما الا بدينا بديو تو هي الاولى راه غادي يكون نون فاصله عاش الجمله. كذلك بالنسبه لاوين تو درناه الوسط راه غادي ما تكونش كاما، وبطبيعه الحال ديما تابعها النون وضروري يكون الكوز. اما الا درنا اوين تو هي الاولى بحال بيكوز اوف بحال ديو تو غادي يتبعها النون اللي هو الكوز وكاما فاصله عاش سنتنس از ايفيكت.
نعطيو امثله. اوكي كيف قلنا because of the rain I stayed at home. I stayed at home due to the rain، ولا because of the rain بحال I stayed at home due to the rain. اوكي بقيت في الدار بسبب المطر. وممكن نعطي مثال اخر I didn't attend the meeting owing to the headache. ما حضرتش اللقاء ولا الاجتماع بسبب ألم في الرأس. اوكي هنا the headache ما يمكنش ندير because ولا owing to I had a headache لانه كان عندي واحد الالم في الراس. ناو خاصني هنا ندير غير الناو، يعني الريحه ديال الفيرب ما كايناش مع because of ولا due to ولا owing to. هادو ثلاثه كيعنيو بسبب. اوكي بسبب كذا يعني، وما كيكونش الفيرب ماشي بحال because ضروري خاص subject والفيرب. ندوزو دابا لسينس و از. هاد سينس و از بالعربيه وتعربت كاينو بما ان. اوكي سينس الا بدينا بها طبيعه الحال في الجمله، وغالبا كتكون في الاول ديال الجمله لا هي لا از. اوكي وممكن نديرهم حتى الوسط. اوكي سينس سنتنس يعني يكون ضروري سابجكت والفيرب عاوتاني فاصله. اوكي او سنتنس اخرى اللي كتكون فيها الافكت، يعني سينس هي عيتبعها الكوز، عيتبعها السبب، الجمله اللي فيها السبب. الا رجعنا للمثال الاول ديال ات واز رين عيتبعها ات واز رين هي لا از. اوكي از كذلك سنتنس ديال الكوز فاصله علاش كتجي سنتنس اخرى ديال الافكت. وإلا جاو الوسط يعني ما كتكونش هذيك الكاما، ولكن راه ديما تابعهم الجمله ديال الكوز ديال السبب. نعطيو مثال since it was raining I stayed at home. بما انها كانت تمطر مكثت في المنزل، بقيت في الدار. اوكي وفاصله ما بين الجملتين. اوكي كذلك بالنسبه لاز as كريم is kind and polite كما everybody loves him. بما ان كريم ظريف ومحترم ومؤدب اوكي كلشي كيبغيه. اوكي هادشي في حاله درنا از او سينس في الاول. اما الا كانوا الوسط راه بطبيعه الحال غتبقى تابعهم نفس الجمله ولكن بدون فاصله، بدون without comma. اوكي هذا فيما يخص سينس اند از. الان ندوزو لتانكس تو. بفضل فلان تعلمت الكثير، بفضل صديقي يعني فكيت واحد المشكل. بفضل هنا عندها واحد السينس اللي هو بوزيتيف، عندها واحد التعبير اللي هو ايجابي. ماشي كنقول بسببك انت خرجت على حياتي، بسببك انت ما قريت انسون. هذا تانكس تو يعني بفضلك فعلت شيئا جميل. اوكي تانكس تو بلاس انا غيكون عندنا ناون، وبطبيعه الحال تانكس تو حتى هي تبع الكوز فاصله والسنتنس. هذه في حاله كانت في الاول، كانت في الوسط راه نفس الامر. اوكي كنحط سنتنس فاصله، ولا ما كنديرش فاصله كندير نيشان هنا تانكس تو وكنحط الناون. اوكي يعني سنتنس كما تانكس تو والناون. نعطيو مثال thanks to my teacher I understood grammar lessons. بفضل الاستاذ ديالي فهمت الدروس ديال الجرامر اللي كيحتاجوا الفهم. thanks to my teacher شو هنا تبعها غير ناون، ما كايناش الريحه ديال الفيرب. لهذا كان نكونوا هنايا يعني هضرنا على اللينكين ووردز ديال كوز اند افكت ببساطه وبسهوله كبيره جدا. اوكي غندوزو لبعض الوطنيات اوكي باش نعرفوا واش حنا كنا كنديروا شي حاجه كدار في الوطني ولا لا. اوكي ليتس سي شوفوا نبداو بالعلميين سنه 2015 اشنو حطوا ليهم بالنسبه لهذا الدرس هذا. عطينا join the pairs of sentences with linking words given وحطوا لي the show was postponed there were some technical problems وعطاهم قال لهم ربطوها بديو تو. اوكي وديو تو اللي قلنا كتبعها نون. الى عندنا the show was postponed يعني العرض يعني تلغى. الجمله الثانيه there were some technical problems يعني كانوا بعض المشاكل التقنيه، وحنا عارفين ديو تو ما خاص تبعها الجمله كامله. اذا كنحط الجمله الاولى عادي the show was postponed ان العرض تلغى اوكي ولا تاجل بسبب نحط due to. خاصني غير نور من هذه الجمله كامله شنو هو some technical problems ولا technical problems. اوكي due to some technical problems يعني الريحه ديال الفيرب ما خصهاش تكون. وبعض المرات كيكون عاطينا غير adjective في الجمله خصني نخرج منه النون. اوكي يعني هذه هي الاجابه ديال هذا الامتحان الوطني. ندوزو لامتحان وطني اخر بالنسبه للعلوم الانسانيه سنه 2016 ونشوفوا
اشنو حطوا لهم هنايا. نجيو الجمله هي rewrite the sentences with the words given. عطوهم جمله وبداوها لهم because. اوكي because of. اوكي they had to stop the match. there were a lot of hooligans. كان خصهم يوقفوا الماتش. علاش؟ لانه كانوا بزاف ديال الهوليغانز في الانجليز هما دوك المشاغبين. اوكي دونك because of خاص يتبعها غير now. حنا عارفين السبب ديال توقيف هذا الماتش هو الهوليغانز. سو بيكوز اوف وراه مكتوبه اوف هوليغانز غنكتبها بحال هكا هوليغانز لان بيكوز اوف حتى هي كتبعها ناون وندير فاصله والجمله الثانيه نكتبها كامله. they had to stop the match. 2013 غنشوفوا سيف قضيه املاء الفراغ. الان غادي ندوز امتحان وطني اخر وهنايا فيه صل بسهم. match each expression with its appropriate function. اوكي عندنا expressing cause and effect, defining, expressing purpose, expressing addition. اللي كاين من هنايا هو expressing cause and effect. غنقلب ما بين هاد الجمل ونشوف فين هي شي عباره ديال الcause and effect. مثلا الجمله الاولى محمد شكري received a literary prize besides his books have been translated into many languages. واش هاد الجمله فيها شي linking word ديال cause and effect؟ no. Translate is a program which helps you translate technical documents. واش الجمله فيها شي linking word ديال cause and effect؟ no. Generally road accidents are due to drivers carelessness. هنا عندي due to. اذا هاد due to مادام الجمله فيها due to لا because of المهم حنا عندنا due to غادي نربطها مع expressing cause and effect. وهنا كتكونوا تعرفتوا على جميع الطرق اللي كاينه في الامتحان الوطني او كيتساغ به هذا السؤال ديال cause and effect. واراكم في الفيديو القادم ان شاء الله يعني الجزء الثاني من هذا الفيديو الخاص بالإفكت. الخاص بالإفكت يعني لينكين وورد ديال الإفكت. والان ساقول لكم see you later and tata for now. bye bye.